السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الضجة اللي صرات تاع وهران، يعني تاع الهواري والهواريه، وخاصة مع السيد احمد الدكتور السيد احمد معزوز، يعني وين عطى نبره كاملة على هذا الاسماء. يعني وين شاهدنا، حنا نعرفوا، انا نعرف، كما يقول لك نعرفوا وهران، يعني جابت علماء. وهران مدينة العلم والعلماء، مدينة يعني خلينا تاع الناس اللي يبغوا يوسخوا وهران، حاسبين وهران روح لوهران ترقص، حاسب وهران روح قابر فيها روح منا. لا لا، راكم غالطين يا سي محمد، راكم غالطين. الناس كاين اللي غالطين، كاين اللي حاسبين وهران يعني مدينة روح ارقص فيها. لا، مدينة وهران احمد زبانه، مدينة وهران يعني ماجي اول واحد، يعني اول بيان تاع الثورة من ابن وهران اللي استشهد ايام بعد الثورة. مالكم وانتم وهرانكم حاسبين باللي وهران شارلومانتي ولا؟ يا وليكم غالطين. وهران ماهيش شارلومانتي، وهران ماهيش شارلومانتي. وهران كاين اللي جابهم من ال clan وراحوا خلاهم، قال لك احنا وهران. لا، راكم غالطين. وهران فيها رجالها، فيها كما يقول لك فيها السرة تاعها. وهران عندها السره، عندها ولاد السرة. هذه هي يقول لك وهران. وهران ماهيش وهران انت تاع رقصه روح ارقص، ايا نروحوا لوهران نرقص. تيجي هذوك تاع الرقصة لازم تهود، تمشي واحد 40 كيلومتر و 50 كيلومتر، تهود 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 تروح تهود. وهذه قضية تاع الهواري والهواريه ناسب يعني للوالي الصالح، لوالي صالح من يعني اولياء الله، سيد الهواري، الهواري والهواريه لوالي صالح. ماهيش هواري تاع هواري تشوف بها تقراها بحاجة واحدة اخرى، ولا الهواري تقراها بحاجة واحدة اخرى. لا، سيد الهواري والي صالح. كان يقول لك ما تقول سيد الهواري، نقول سيد الهواري، لما نقول سيد الهواري واولياء صالحين، هذو اولياء صالحين. تجي انت تقول لي تجو تهضروا تنمر على وهران. هذه هي وهران، تستقبل كاع الناس. وهران اللي ما تهيبش كاع ما على بالهمش، وهران براني والدبلاد ولا ما على بالهمش. بصح شتينا باش نضحكوا على اسم الهواري ولا الهواريه. اسم الهواري والهواريه خدم الثورة، اسم الهواري والهواريه خدموا الثورة. هذه نشوفوا مع الدكتور واش تكلم ومن بعد سهلة نحبسوا. شوف. كم هنا شفت واحد la vidéo. السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ولا عدوان إلا على الظالمين. معكم دكتور سيد أحمد معزوز. غادي نكلمكم هنا. شفت واحد la vidéo ومن بعد شفت في مواقع التواصل الاجتماعي واحد الضجة راهي كبيرة على واحد الكتاب سموه هوارية. بغيت نقول لكم بغيت نشوف هذه هوارية اللي راهي يتكلموا عليها، هوارية من وهران. شفت باللي هذه هوارية ما نعرفوهاش، ما نعرفوها ni في جدودنا ni في والدينا ni في نسانا ni في بناتنا. هاد الهواريه ما عرفتهاش من جبتوها. حنا هواريه كي تهضروا على الهواريه ولا هواري، حنا نعرفوا هواري هواريه اللي عاونوا في ال hold-up في le casse تاع 1949 في افي 1949 تاع la Grande Poste، اللي بيه المال اللي قدمناه، اللي بيه درنا اندلاع حرب الثورة التحريرية في 54، من كاين ايت احمد الله يرحمه، بن بله وحمو بوتليليس الله يرحمه، من كانوا في قنبيطه والدار تاع حمو بوتليليس وكانوا في les planteurs. هذوك النساء هواريات اللي كانوا يطيبوا لهم ويوكلوهم، وهواري اللي كان يوري لهم وين يفوتوا وما يفوتوش. حنا نعرفوا هادو هواريات. بغيت نقول لكم الهواريات والهواريه اللي حنا نعرفوهم في العشريه السوداء، من كاين شي مدن اللي كانوا مبلعين المدن تاعهم. حنا وهران رحبت بكاع الناس، كل الناس اللي جاونا في وهران ما كاش واحد بينا له باللي انت براني، رحبنا بهم وكبرنا بهم. علاش؟ حنا وهران ما فيهاش خصال الجاهلية، حنا تربينا كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تربينا كما ربونا الصالحين. هذه يا خويا. السلام عليكم. هذه هي. والناس اللي ناس جهاله، كاين ناس جهاله، كاين على بالك ما فهمناش حنا، مازلنا اليوم ما فهمناش هذو كيفاش يدعى يقول لك حب الوطن، لازم حب الوطن، بصح انت راك تعاين، انتم راكم توصلوا يعني مناطق وهران في العشريه السوداء كما قال لك، malgré كل العشريه السوداء touchات كل يعني مناطق الجزائر، كل مناطق الجزائر. لكن وين كان يقول لك باللي وهران la Suisse، كي نروح نهرب بالوهران ندخل وهران la Suisse، malgré touchات على بالنا بلي touchات، بصح ستيلا ناس كانت تصيب الامان في وهران، تصيب صابة الامان في وهران، malgré انا نقولوا باللي فانيك وهران يعني ومناطق وهران، مناطق تاع كيما نقولوا حنا الدائرات، البلديات، الدواوير، touchاو من العشريه السوداء، بصح ستيلا وهران كان فيها الامان، كان au moins كان فيها 30 40% امان، فيها الامان. هذه باش يكون على بالكم. بصح وهران تاع رجال، وهران فيها رجال، فيها خصايلها، فيها سبحان الله. وهران تاع وهران ماشي بيت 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 بيت، خلينا تاع جماعة بيت بيت بيت. وهران ماهيش وهران كي تروح للفن، وهران فيها مواليه الفن، وهران فيها مواليه، كي تروح المسرح فيه مواليه، ماشي الشاب قنت وشاب تيتوار وشاب شاب قرموده وشاب زاوش وشاب، لا، وهران فيها مواليها، وهران فيها الاهل تاعها، فيها ناس اللي اسوا يعني بزاف صوالح فيها، يعني في الكلام، في الشعر الملحون، الشعر يعني فيها بزاف صوالح، في الرياضة فيها فانيك ولادها. وهران ما تجيش اليوم تقول لي باللي لا، لا انت عندك هذيك العقلية تاع نروحوا لوهران، نروح لوهران قابر، يعني المعالم، روح سقسي، روح شوف بزاف صوالح. وهران كاين فيها، روح شوف كاين فيها مسجد بالك في القرن 17 فيها مسجد. تجي نتايا تقول لي نتايا وهران، ما وهران إيه، تجي تهدر لي نتايا تهدر وهران les Andalous بوسفر، وهران هادو روح سقسي عليهم، فانيك عندهم تاريخ، هادو فانيك عندهم تاريخ، هادو فانيك مناطق عندهم تاريخ، شكون اللي خسرها؟ وهادو اللي وهران عندها رجال. وهران كي تهدر قول احمد زابانا، قول زابانا، وهران قول زابانا، وهران قول زابانا، والتاريخ تاعها طويل. وهران عندها تاريخ عريق، تاريخ كبير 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 كبير. وهران ماشي clandestin خلاك وروح تقول لي انا وهران، تحكم على وهران في 2020 وتجي جاي بيها، تحكمش على وهران في 2020 وتجي جاي. وهران شوف، وهران دور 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 وشوف وسقسي على التاريخ تاع وهران، ايام بعد هدر. حنايا كي نقولوا سيد الهواري، سيد الهواري منا من نقولوا تادلس، الصور، مدينة الصور، الصور تادلس، تادلس الصور تادلس، هنايا منا سيد الهواري. على تصيبوا بزاف منا، كاين بزاف منا من تادلس، من الصور، من يعني مناطق منا 20 وهران، تصيب الالقاب تاعك في وهران. علاه؟ راحوا مع سيد الهواري، راحوا مع سيد الهواري. هو كاين اللي يقول لك من تقول له سيد الهواري، سيد الهواري منا، هو سيد الهواري تاع وهران. وهران معمره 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 قبائل، كيما يقول لك قبائل. وهران تاع فليته وجاهر هاك عشتا فيها ولا؟ هاو جاي تاع شرفه تعشى فيها ولا؟ هو جاي حاسبين كيما هكا. وهران تاع جاي تهضروا نتوما غير الهضرة، هضره باطل صايبينها غير ها، كل واحد يبغي يعطي رايه. انا tellement ماشي عارف التاريخ مليح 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 مليح، نعرف شوية هكا ولا، بصح ما نجمش يعني نجي قدام ناس اللي يعرفوا وهران خير مني، نسكت وندافع على وهران. حنا نعرفوا باللي وهران ماهيش وهران شارلومانتي، وهران ماهيش شارلومانتي، شارلومانتي جاية تحت، شارلومانتي لازم تمشي 80 كيلومتر تحت تهود، ها تدخل وتهود تاع فلومبير وتروح المرسى وتجي تهودي تحت، تهود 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 تهود، هي بروحها جاية تحت. باش هذه هي. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.